السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا راكم ملاح. عندي غيبة ما جبتكمش تحوسوا معايا في الغابة. اليوم جينا نشوفوا اذا تشفاو معايا هذوك الشجر اللي لقمناهم، اللي وريت لكم كيفاش يلقموا. اليوم غنفاتوا الشهر، عندهم شهر ونص. اللي كان شاف الفيديو هذاك، الفيديو على كل حال supprimé لي من اليوتيوب، غلطت هكذا عبطت ال bouton لي supprimer. Mais دوكا نروحو نفيريفيو الشجر هذوك اللي لقمناهم، نشوفو اذا نجحوا ولا ما نجحوش. خليكم معايا. فوالا انا غير نلحقو، ما تتقلقوش، خليكم تتجولوا برك شوية معايا هكذا. فوالا هانا لحقنا. هاوليك وسيم الفنيان عيا، ما راهوش صايم وعيا، حذيفة راهو صايم، سيرين ماهيش صايم. Bon غنبداو ننجحو على كل حال، mais دوك ندناو لعندهم وتشوفوا بعينيكم. فوالا هيا نبداو بهادي. Bon هادي ما صورناهاش هذيك النهار. فوالا تشوفونا لقمنا ودرنا لهم طارق هادو، هم نجحو. ها دوك هادي تخرج تولي شجرة باذن الله، على 3 سنين دير الزيتون. هادي شوف هادي في عمرها عام، هاليك هادي خرجت ونجحت. فوالا دي لازمنا هنا عفسة تحكمها. فوالا هاديك ها كيما شفتو هادي عندها عام. صح نروحو لهادوك اللي لقمتهم لهيكا معاكم. راني شافي في الفيديو اللي درتو هنا مع عمي بالقاسم. فوالا شفت كيفاش هم يخرجوا ينجحوا، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. تفرح كي دير هكذايا، كي تلقى انت تعب وكلش وتنجح تفرح، والله غير تفرح. فوالا هاي نجحت ما شاء الله، هذه نجحت، هذه مازال ما نجحتش. مي كي تنجح شجرة واحدة زعما في الشجرة هذه تنجح غير هذه صافا، باسكو هذا يولي شجرة. دوك واش نديرو؟ من الأحسن تنقي هادو، parce que هادو يولو من الأعشاب الضارة، والأعشاب الضارة تدي الماء، تدي الماء زيادة من الشجرة. هادو لا تنحيهم باش ما يدولكش الماء تاع الشجرة، باش الماء هذاك تبروفيتي فيه الشجرة اللي غرستها نتايا. فوالا هام ليك هام نجحوه ما شاء الله. هادي ما نجحتش، هادي نجحت. هم خرجوا منه ما شاء الله. هادي نجحت، بدات تخرج هنا، بدات تخرج هنا، وهذا ما نجحش، هذا نجح. فوالا خليكم تشوفوا هكذا. الحمد لله. الحمد لله. والله هذه خرجت مليحة. ما شاء الله. هيا خليكم هنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.